يبقى دائما كما قال محمد شريف سعديه الله يرحمه ويوسع عليه، في كل انتخاب نخليو الريش. كاين اللي ساعده عنده حسن الحظ، مع الاسف الشديد. لهذا انا نعتذر لهم ونقول لهم كما ذاك الشاب اللي سلمت عليه، وين راه هذاك؟ قلت له مازال ان شاء الله البركة، احنا هنا موجودين. ما شوف هذه هي الحقيقة. هذا ماشي هذوما المناضلين الحقيقيين، مش les nomades اللي يترحلوا من حزب لحزب. ال FLN اعطاهم كل ما موجود عندنا الان، ما يكونش في قائمة يمشي لحزب اخر. وراه النضال وراه الكرامة وراه الشرف. عيب، عيب وعار، عيب وعار. هادو غير يروحوا علينا، ما يبقاوش معنا، ما يبقوش ربي يسهل عليهم، غير يطيروا علينا، ما نحتاجوهمش. كمشان نحل خير ولي دبان. احنا ما نحتاجوش الدبان، نحتاجو نحل العسل والمناضلين احسن، المناضلين نحل.